زعما كيفاش يعبر على شخصيته من خلال لبسته والوانه؟ هذا هو سؤالنا اليوم في بارومتر الشارع. والله ديما نحب نلبس الالوان الفاتحة، يعني extra blanc فازات هكا. اما noir، هاو noir وال marron. ال noir ديما يعني ذاك يبدا حاضر في capuche، في كاسكيت، في حاجة. الاغلبية الالوان البارده، الوان rose، ازرق، فازة هكا. تلبسها ما يقلقكش؟ ساعات matchi انا وصاحبي، انا وكيلكا. انا matchi انت وصاحبك، محلاه الفرق. choix في تاع لبسه، احنا في دولة ديمقراطية، معناها نقبلوا اي انسان مهما كان الاختلاف نتاعو. صحيح انت تو مخبك تهز فيها وتحط مختلف انا عليه. يعني لا ماكش مختلف، انت تحسك الوانك كلها غامقه. هي الوان غامقه. انا مثلا واحد من الناس نعشق اللبسه الكلاسيك، فما غيري مثلا ما نعرفش، فما شكون يلبس برشا الوان، فما مش عندنا في غيرك. اني نحكي عليك انت، شخصيتك تتمثل انك تحب الالوان والالوان الغامقه ولا ال style الكلاسيكي؟ معناها ال style الكلاسيكي يعجبني. علاش؟ خاطر انا نرى في روحي في اني كانسان ما تواتيني كان لبسه الكحله ولا ال style الغامق ولا ال style الكلاسيكي نوعا ما. ترتاح فيه؟ à part نرتاح فيه، نشوف ال charme نتاعي ولا معناها ال charme نتاعي ما تتجسد كان في الشكل هذاك. نلبس حتى ال noir يعني عادي، نلبس الازرق، اي لبسه معناتها تواتيني نلبسها. ما عندكش الوان مفضلة تحب تلبسها؟ ما عنديش، اللي يستر الكل لاباس. اي لبسه؟ اي لبسه نلبسها، ما عندكش مشكلة مع الالوان؟ عادي اي لبسه نلبسها. نلبس ال noir برشا، نحسو هكا يوهر وكل وكهو، ما عنديش معناها. بالنسبة لك الوانك كلها غامقه pratiquement؟ لا ما اليوم خدت الطقس بارد، ما عنديش couleur ات معناها حوايجي بال couleur ات معناها نتاع سخانه. معناها تلبس انت وحاله الطقس. صحيت، معناتها par rapport الطقس ولا. معناها تبدا الدنيا مغيمه الوان غامقه. تنجم، صحيت تنجم تقول لك هيك. في الصيف نجم نلقاك لابس ال orangé والاصفر والجو هذاك الكل. لا في الصيف ما نخرجش، نخرج في الليل. شو تلبس في الليل؟ في الليل ولا الابيض. الابيض. نلبس ابيض.